السلام عليكم، كيفكم أعزائي المتابعين؟ اليوم راح نعمل طريقة الحمص بطحيني، أكلة شعبية ومعروفة عنا بحمص وبكل البلاد العربية. راح ناخد نص كيلو حمص ننقعه قبل بيوم. أنا نقعته امبارح بالليل، ننقعه كل الليل لبكير، وبعد ما بننقعه بنسلقه، بياكل تقريبا معنا شي ساعة ونص سوي. طبعا الهوا نوع الحمص. معنا هون تلج، ليمون، طحينة وملح وشوية كمون للي بحب. بنروح بنسلقهم وبنرجع بنحطهم بالمكسر وبنشوف كيف الطريقة سهلة كتير. هذا الحمص بعد ما انسلق استوى، شوف كيف عارفين بده يكون هيك ناعمته، لو تمسكيها تكون ناعمة. بنحطهم بالمكسر مع الطحينة والليمون، بس أول شي بنطحنه لحاله لحتى يصير ناعم. وهلأ بنشوف الطريقة. وهلأ حطيناهم بالمكسر، بس حمص أول شي نحطه ونشيل الباقي نعمل فيهم شي أكلي. بجوز أعمل فيهم فتة صحن صغير. هلأ رح نلغي الصوت شوي بس مشان صوتها نطحنه مزبوط ليصير ناعم. رح نضيف أول شي الطحينة، شايفين نعومته، رح نضيف أول شي الطحينة، هاي الطحينة اللي ما بيعرفها، طبعا العرب كلها بتعرفها بس الإنجليز اللي عايشين بأوروبا ما بيعرفوها، وعم نعلمهم عليها. هناخد معلقتين طحينة بهالكمية. وفي ناس مثل نحنا بنحبها دبل، هاي شيء بيرجع لكم. إذا بتحبوا كتروا طحينة تطلع أطيب. هنضيف الليمون، أنا عاصرة هون 4 ليمونات، رح أحط نصهم طبعا لأنه كتار بس لازمين لي. ومنشوف ايش قد بيلزم بعد ما مندوقها. طبعا ما حدا بيعرف نوع الحمص ايش قد بياخد ليمون. رح نزيد لهم معلقة ملح صغيرة، نخلطهم ومندوقه. نعمل لهم شوي نطحنهم مع بعض، يعني نخلطهم. هو كتير صار منيح ناعم، نخلطهم ونرجع ندوق. هلا بنشوفه، نشوف طعمته كيف حمضه كيف ملحه. إذا كان بيعتاز بنحط له. شايفين مقنامه كتير ناعم. كل ما كان الحمص ناعم كل ما كان أفضل. طعمه ممتازة. هلا بدنا نضيف التلج آخر تربية صغيرة على الخلاط. بكون جاهز الأكل. احنا حطينا التلج عشان يعطي هاللون الحلو، يعطي لون الفتاحة شوي وبيطلع غامق. شايفين شلون لونه حلو فاتح. وهلا رح نفضيه بجاط التقديم. وعنا بسوريا بحطوا له صحون خصوصي إله، منظره كتير حلو. بس طبعا نحنا هون بأوروبا ما عنا إن شاء الله، وخاصة القاعد بالأرياف، يعني الريف
مناطق. وهي جات التقديم. انتبهتوا كيف كتير ناعم؟ هاي نجيب شوي معنا حمص حب للتزيين بس. هاي فطور سوري على أصوله. نحن السوريين نحب دائما الحمص والفول على الفطور. طبعا بعض الأحيان نحط اللبنة والجبنة، هدول غنى عنه. حلويات مع عرق أخضر. وانت وذوقك كيف تحبي تزينيه، كل ما زينتيه بيطلع بيجنن. وهلا آخر شي أنا بفضله بالكمون، طبعا في ناس ما بفضلوا الكمون. رشة خفيفة كمون كتير منيح. ما بطيب صحن الحمص إلا زيت الزيتون. شو رأيكم؟ لا تنسونا لايك وشير